سلام بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ فيديو جديد. عرفتوا هاد العشية تشهيت الملوي ودوك المليويات اللي كيجيو صغارين، قلت والله تنوض نديرهم. المهم درت زلافه كبيرة ديال الفين وزلافه ديال الدقيق، شوية ديال السنيده، شوية ديال الملحة، شوية ديال الخميره ونيدو. المهم انا عبرت بمعلقه صغيرة هي اللي درت. صافي خلطت هاد النواشف مع بعضياتهم. الماء déjà كنت دايرة هكا كيدفى شوية فوق البوطه، وبديت كنخلط وخليت العجانه هي اللي كتعجن لي هاد المليويات باش تصدق لكم العجينة ديال الملوي. خليوها ترتاح على راحتها. كنتي مزروبه ما ديريش الملوي، كان عندك الوقت ديري بحال مثلا تعجنيها كاع مع وقيته ديال الغدا وتخليها ترتاح، تغدا ومن وراء الغدا تنوضي هكا طيبي. كيجي صراحة زوين وكيتحتاج سواء في الفطور سواء في ال goûter، والله الا كيجي غزال. المهم العجينة من بعد ما ارتاحت البنت تعجنات مزيان ودلكات، درت لها شوية ديال الزويته بلديه ودرت لها papier cellophane وخليتها ترتاح على راحتها. ومن بعد ما ارتاحت خديت واحد زلافه درت فيها الزيت، وزلافه درت فيها الفينو، شوية ديال الخميره ديال ايديال، ودرت هكا طريفات ديال الزبدة وشوية ديال الزيت غير باش نطلق هذيك الزبدة. خلاص الزبدة راه كنت مخرجاها قبل فاش كنت كنطيب الغدا، خليتها هكا على جنب فوق ال potager باش هكا تطلق ليا فاش نبغي نخدم بيها. هاد الخلطة كتجي في الملوي غزاله وكتطلع واعر. المهم صافي خليتها البنات على هاد الشكل. انا كيعجبوني هذوك الطريفات ديال الزبدة يبقاو، خليتهم. انا ما ذوبتش الزبدة. المهم بالنسبة للبنات اللي غيسولوني، انا ما ذوبتهاش، درت غير شوية الزيت مع هاد الزبدة. صافي دابا ندوز من بعد ما العجينة ارتاحت البنات كما كتشوفوا، غادي نبدا دابا نشكلها كرات صغار. شوف فاش العجينة كترتاح كتعطيكم الطوع وما كتبقاش هكا تقطع ليكم ولا مثلا تكرفسكم حتى فاش تكونوا كتطلقوها. شو البنات، عرفتوا العجينة جات غزاله وخليتها ارتاحت على راحتها. صافي هنا كنشكل كرات صغيورين، حيت كي قلت لكم بغيت ندير هاد الملويات غير صغيورين. فاش كديريهم صغيورين كيجيو زوينين لا في الشوفه، كتاكلي وحيده كتكمليها. الا مثلا بغيتي تزيدي راه كتزيدي، ماشي بحال الملاوي الكبار ما كيعجبو. انا بعدا ما كيعجبونيش، كيجيوني غير كتشوفيها دغيا كتقهمك، يعني الصغيورين كتاكليها وتعاودي تاخدي وحيده. صافي هنا البنات، شكلتهم هكا صغارين، كرات صغارين. شتو البنات العجينة رطيطبه كتبان، عرفتوا راها مدلوكه وارتاحت على راحتها. صافي هنا شكلتهم في هذا البلاطو كما كتشوفوا كاملين، دهنتو بواحد شوية الزويته من الفوق. وراه عندي واحد البلاطو اخر نص ديالو شاط، زعما خرج لي هاد الكرات ديال الملوي، ودرت لهم papier cellophane ارتاحوا على راحتهم. صافي دابا بديت كنطلقهم. شوفوا البنات بالنسبة للملوي كاينين فيه بزاف ديال الطرق، كل وحده كيفاش كتخدم الملوي. انا كنشارك معكم غير الطريقة ديالي، انا عارفه كاينين بزاف ديال الطرق. المهم كتطلقي الملوي، العجينة ديال الملوي مزيان حتى كيبقى يبان لك هذاك، يعني ال potager كيبقى يبان لك، يعني كتطلقيهم باش كترقي هذيك العجينة، وكتبقاي دهني ديك الخلطة اللي درتي فيها الفينو والزبده والخميره، وكتبقي هكا تلقيها يعني تشكلي هكا رولوات صغارين. كاينه واحد الطريقة عاود هي كتلقي العجينة وكتشكليهم حرابل بزاف هكا باش كتربحي الوقت. الا عندك الوقت راه كتخدمي داكشي بشوية، انت راكي كطيبي فيهم ولا كتعجني فيهم وانت جالسة مثلا كتصنتي شي حاجة ولا مجمعة ولا شي حاجة، المهم بحال هكا. الا كان ما كانش عندك الوقت غير خليته النهار اللي يكون عندك الوقت باش يصدق لك، حيت هو كيبغي صراحة يعني الخاطر. المهم بعد ما كتجمعوهم البنات كتبقاو تشكلوا حرابل على هذا الشكل. بغيتي كي قلت لكم تجمعوهم ولا بغيتي تخلي 3 4 د الحرابل وتجمعيهم في دقه هكا كتربحي الوقت. صافي هنا البنات كنشكلهم على هذا الشكل، ما كنزير عليهم ما والو، كنبقى هكا نشكلهم كنبزطهم كما كتشوفوا كيجيو زوينين. عرفتوا هاد المليويات الصغار كيجيو كيحمقوا. الطريقة الثانية كما كتشوفوا هي هذه، كتبقاو يعني تطلقوا العجينة وتشكلوا حرابل وتخليوهم حيت كي بحال كيرتاحوا شوية، وكتبداو هكا تبسطوهم غير بيديكم. صافي انت كتمشي تاخدي مثلا واحد العجينة وتبداي تطلقيها وتخلي هادو كيرتاحوا. فاش كتطلقيها يعني كتجمعيها كاملة، صافي كتبداي كترولي فيهم كاملين ودغيا كتربحي الوقت. هاد القضية صراحة كتربحي فيها الوقت. mais انا كندير، انا غير صورتها لكم، mais انا كندير وحده بوحده، كنبقى غادا معاها بشوية وتلقى هكا تلقى شي حاجة كنتصنت ليها ولا شي بودكاست هكا، يعني متلفه بها الوقت. صافي هكا البنات كتبقاو يعني تجمعوهم. سمحوا لي بعدا الصداع غيبان لكم كيبنيو حدانا الناس، داكشي باش غتسمعوا في الفيديو فيه الهضرة ولا غتسمعوا مثلا les machines ديال البني. صافي هكا كتبقاو البنات تلويو على هذا الشكل. صافي وكتبقى يعني تبسطوهم هكا في يديكم. هاد الطريقة هادي دغيا كتزرب لك الملوي الا كان مثلا كي قلت لكم ما عندكمش الوقت، جايينكم ضياف ولا شي حاجة بحال هكا. كيجي الشكل ديالهم كيحمق، كيجيو حلوين. شوفوا البنات فنين فنين. صافي من بعد البنات ما غادي نجمعهم كاملين هكا، نبقى غدا وكنرولي فيهم كاملين حتى كنحصل على مليويات صغيورين. هاد الطريقة هذه جاتني انا زوينة وجاتني كتربحي بها الوقت. صافي درتهم في البلاطو، درت لهم شوية زويته من الفوق ودرت لهم papier cellophane كما كتشوفوا نتوما، راه ارتاحوا مزيان تترخاو. دابا غادي ندوز نطيبهم. خديت المقله الوجديه. الا اختي شوفي المقله الا ما كانت كحلة بهذا الشكل ما كطيبش ليك مزيان. المهم هاد المقيله هذه صراحة كتنفع. كناخذ هكا هذوك المليويات اللي déjà جمعت كما كتشوفوا، كنبقى نطلقهم. غادي ندير نطيب ربعه بربعه. كاينه عاود هذيك ال plancha اللي ولات كتباع دابا، راها صراحة زوينة، وقيلا كدير بشي 350 درهم ولا 450 درهم على حسب les tailles. كاينه اللي صغيره، كاينه اللي moyenne، كاينه اللي كبيره. هذيك صراحة بغيت ناخذها وتشهيت ناخذها، ان شاء الله الا كتب ناخذها. هذيك une fois كتخدميها كطيبي واقيلا شي 8 ولا 10 د الملويات في دقه واحده. الا كانوا كاع صغار كطيبي بزاف، كانوا كبار كطيبي مثلا شي 6 بحال هكاك ولا 7. وهذيك كتهنيك، يعني كتشعليها في دقه واحدة وكطيبي، يعني كتبقيش واقفه. صافي هنا البنات راه يعني البوطه شعلها على نار متوسطه، وكنبقى هكا يعني اللي كنرصها كنحطها فوق المقيله وكنبقى نقلب. هذه هي السر في الملوي، كتبقاي غير كديري وكتبقاي تقلبي، واخا ما كيكونوش طابو من يعني من الوجه ديالهم، هي كتبقاي تقلبيها وكتقلبي. صافي وراه كيطيبوا. كنبقى غادا على هذا الشكل وكندوز الاخرين كنطلقهم باش une fois كيطيبوا هادو كندير لهم الاخرين. صافي هذا هو الشكل ديالهم البنات. الا كنتو مثلا بغيتو ديروهم في الفريغو، حاولوا ديروهم مثلا غير واحد نص طيبة حتى كتعاودوا تجبدوهم وتسخنوهم، وفاش كتسخنوهم راه كيتقرملوا، ولا كطيبوهم في مرة على حسب الاختيار ديالكم. الا مثلا المهم بغيتو طيبوهم في دقه واحده. صافي كتبداو تطلقوهم هكا البنات بشوية بشويه، راه كيجيو فنين وكيجيو كي قلت لكم حلوين، وحتى في الماكلة والله ما كتشبعوا منهم، وكيجيو هكا صغيورين زويونين حتى في الشوفه. صافي من بعد البنات ما كيطيبوا كنبقى كنقلب فيهم غير هكا بيدي ولا بهذيك ال spatule اللي كتطلع. صافي كنبقى غادا على هذا الشكل. انا اختي كندير بيدي، ولفت السخونيه ديال البوطه. صافي من بعد البنات ما طابوا ليا الاولانيين كندوز نحط الثانيين وكنبقى غاده على هذا الشكل. شو البنات هما كيطيبوا انت كتقلبي فيهم وكتقلبي كتقلبي وتقلبي حتى كيطيبوا. صافي هنا دزت البنات كنطلق هذوك الاخرانيين اللي بقاو، ما صورتش لكم كلشي باش ما يجيكمش الفيديو طويل. صافي كتبقاو هكا كتقرصوهم وتحطوهم وتجيبوا عاود الاخرين وتبداو كتطلقوهم. ساهلين صراحة. بالنسبة للبنات اللي ما كيعرفوش يطيبوا المسمن ولا ملوي، راه الطريقة ساهله. انا راني بحالي بحالكم كنتعلم، mais هاد الطريقة عجبتني وجاتني سهلة وقلت نبارطاجيها مع البنات. هكا تقدري تشوفي الفيديو وتحمسي ولا تحفزي انك تنوضي ديريهم ال goûter. ايوا هادشي اللي كاين. صافي البنات من بعد ما كيطيبوا فوق المقيله، هادو طيبتهم شوية حتى هما اللي بغينا نديرو بهم ال goûter. صافي هذا هو الملوي ديالي، جا غزال البنات، جا فن وبنين. عرفتوا هاد الشكيلات الصغيورين كيجيو غزالين حتى في الحطه، كترافقوهم هكا سوا بالعسل سوا الفرماج ولا اي حاجة كتبغيو دهنوا بها المسمن ديالكم، كيجيو صراحة زوينين. ايوا اختي كنتمنى هاد الفيديو يعجبكم وتهلاو ليا في راسكم، وما تنساوش انكم ديروا لي like، قولوا لي كيفاش جاكم هاد المليويات، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو اخر. سلامه.